سي طارق المسعودي، مرحبا. بعد غيبة طويلة شوية ترجع لل parc وتبارك الله عليك. 6 سنين presque. خرجت 2012، من 2012 مشيت l'équipe nationale، وانا توا في juillet 2017 رجعنا لل parc اللي بالطبيعة ما عمري ما بعدت عليه ال parc. heureusement هذوما les générations الكل تريناو عندي قبل، سواء في l'équipe nationale والا في les jeunes في ال club، يعني 99، 98 و 97. انت نقصت لي السؤال يمكن الثاني ولا الثالث نتاعي. هذا نتصور يسالك سيد l'adaptation نتاعك انت في bien sûr، bien sûr. وال groupe معك انت. bien sûr، عندي على الاقل 15 16 joueurs تريناو عندي، يعني في l'équipe nationale ولا في ال club، من اللي كانوا في les jeunes، معناها من اللي كانوا في l'école minimes. reprise اول نهار، فما حكاية طويلة تحكيت مع الاولاد، شنو نجموا نلخصوها في كلمتين؟ اول حاجة ماك تعرف توا فما منافسه كبيرة وفما ملاعبيه اللي يوصل عمره junior و espoir ولا توا ولات اسمها élite، ما عملش contrat، يبدا في معنويا يبدا ممسوس شوي، يشوف اصحابه اللي طلعوا كذا. mais ال discours كان واحد اخر. انا خاطر بالنسبة لي انا ال contrat حكاية فارغة ما عنده حتى معنى، نجموا يعملوا كل كونتراتوات ويقعدوا يترينيو في ال tartan. انا نحبهم يمشيوا لل gazon ال partie المغادي، ونحب ملاعب كي يطلع لل senior يقعد في ال senior. معناها تشوفوا توا، معناها انا فرحه كبيرة برشا كي معتز الزمزمي من عام 99، معناها عنده عامين يلعب senior. معتز يعني ترنا عندي من l'académie، معناها جبته من الكباريه وقتها، جا وهرب وعاود رجع. يعني ماركو سيموني ما نتصورش عنده عاطفه، ولا شهاب الليلي ولا قيس اليعقوبي كي خلاوه، ولا رود كرول. donc الكورة ما فيهاش عاطفه، مش معناها خاطر انت ولد جمعية وخاطر تربيت في الجمعية لازمك تعمل contrat وتطلع. انا نحب كي تطلع تقعد، كي يطلع لل senior يقعد ي confirmer في ال senior ويفرح العباد كيما توا الناس الكل يعني فرحانين بمعتز وشيخين. اليوم محمد امين الهويدي gardien تضرب غيث، ان شاء الله لاباس مناولو الشفاء، مشى gardien من ال parc. نفرحوا على كل واحد يمشي لل senior équipe première، نبدا يعني تبدا الناس الكل فرحانه، اما نحبوه confirmer غادي، خاطر غادي ما فماش عاطفه، ما فماش يعني expérience كبيرة كيف فيها بلال العيفه وجزيري، وفي ال cage يعني جارديانات كبار في الوسط، في l'attaque صابر. donc مش تطلع déjà راهو شرف كبير انك تطلع. اما انا برشا عباد مشكلتهم contrat، انا راني الفكرة هذه contre ها يعني، وهذه المشكلة تو في ال parc. تو discours presque 80% على الحكاية هذه، يعني بالدارجه، باللغة الدارجه، ما نحبش خاطر نقصوا متقنقين، وكان الخدمة هي اللي تجيب يعني. الخدمه، qu'est-ce que tu envisages exactement يعني في الخدمة مع ال groupe؟ نعرفوا l'élite ولات sensible شوية كما كنت تحكي انت، على خاطرها ما بين انه joueur يقعد وما بين انه joueur يطلع وما بين انه joueur يخرج. شوف، احنا ما عندنا حتى مشكله. انا قلت لهم توا اللي يحب يخرج يخرج، يعني النادي الافريقي c'est un club d'élite، لازم يقعدوا فيه كان les élites. ما نفش نقعدوا نعملوا في ال social ونش نقعدوا. هذيك هي الكوره، الكورة تغربل، يعني كي ال pyramide تمشي وينقص، يمشي وينقص لين يوصلوا ملاعبين senior. احنا l'objectif تاع ال parc هذا الكل والدنيا وناس تريني واحد باش نوصلوا ملاعبين لل senior. اول حاجة حتى واحد مش باش يتشرط علينا ولا يعملنا chantage، اللي يحب يمشي يمشي على روحه. وفما quelques joueurs عمناول صارت حاجات يعني en retard، واحد quelques joueurs ملاعبيه تالقوا معناها باش وما عملوش كونتراتويات. هذوكم توا très bientôt نستناو l'entraîneur نتاع ال senior اللي نجي، عندنا معاه قاعدة ان شاء الله بعد ما يجي يروحوا من stage. عندنا trois ولا quatre éléments، معناها normalement تعرفوهم الكل، معناها عملوا عام باهي وعملوا performance كبيره. هذوكم راه مش يكونوا في الاولوية باش يعملوا كونتراتويات. الباقي عندنا ملاعبيه، معناها عندنا ملاعبيه de qualité كبار برشا يعني، وشفت les rapports ما يفرحوش اللي صار عمناول انت عمناول، ملاعبيه des hauts des bas، ماك تعرف l'encadrement، العائله، ال parc، المشاكل كذا، خليت برشا ملاعبيه ينقصوا. اما ان شاء الله من هنا لاخر العام انا نقول لك زوز ثلاثة ملاعبيه على الاقل، مش نقول لك اكثر، يطلعوا لل senior ويقعدوا في ال senior، وان شاء الله مش يكونوا من génération 98 و 99. l'objectif هذا فهمناه. l'objectif الثاني، ما يخفى على حد، ماذا بينا سيدة تيتروات في les jeunes وفي l'élite exactement. لا، برشا ضوء على ال catégorie. لا، ما انا مش موافق. bon، كان يجي titre بالطبيعة مرحبا به، اما انا قلت لك l'objectif انه نطلعوا ملاعب لل senior. l'objectif انه العباد الكل يقول لك شبيه latéral droit في ال club senior étranger، وينكم؟ واش قاعدين تعملوا؟ وينهم الملاعبيه؟ يعني كي تلقى مشكله، اليوم جبنا étranger في l'axe في ال senior، يقول لك واش قاعدين تعملوا؟ انا بالنسبة لي أنا اهم حاجة بالطبيعة مش نخدموا على titre، باش نخدموا في معناها في خدمة معناها صعيبة برشا وكاسحه برشا، يعني الاولاد باش يكونوا يعني مش يضحيوا برشا. قلت لهم توا يعني خدمة باش تكون يعني professionnelle. كان جا titre يجي بطبيعته، اما. اما الاهم بالنسبة لي انا نقولها ونعاودها، راني اني نوصل الملاعبي غادي، مش نوصلوا يعمل لي نهارين وبعد يرجعوه لي، نوصلوا يقعد يترينا غادي ويكون في رمينا ويلعب لنا ماتشوات ويجيب لنا تراح وتقول هذاك l'identité. احنا توا نتفوخروا بلال العيفه، توا نتفوخروا بوسام يحيى، توا نتفوخروا توا معتز جا، توا خالد السويسي كمل الكورة. معناها تقول شكون، معناها حتى في التحاليل، حتى في العباد، حتى في الواحد، وينهم ولاد ال club؟ احنا نحبوا هذيك ترجع l'identité، ترجع تشوف توا. معناها انا توا les pages تاع الفيسبوك والناس اللي تتبع في les jeunes اكثر من ال seniors، هذه الكل معناها لازم يعطيهم ليهم هما حافز ويكونوا يعني في المستوى ويحطوا يعني يثنيوا الركبة، وان شاء الله l'objectif نوصلوا له. سي طارق، نتمناو لك اخويا النجاح كما الناس الكل، وربي معاك، وان شاء الله في التتروات نتقابلوا. عايش عايش. لا باش تتروات وتابعونا في وسط العام باش نشجعوا الاولاد وباش نتعداو بهم palier اخرى ونبعدوا بهم على الجو الخايب هذا نتاع contrat مش contrat، les parents الناس sensibles، تبدا الناس معناها intellectuels وكذا، الناس كل مع بعضنا نكادريوهم، ان شاء الله ان شاء الله نوصلوا لل objectif نتاعنا. ان شاء الله، ربي يعينك. عايش.